إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه كيف يتلذذ بقراءته. ورد سؤال عن قوله سبحانه وتعالى: أو كظلمات في بحر لجي. يقول: ما معنى بحر لجي؟ والمقصود بالبحر اللجي هو البحر العميق، البحر العميق الواسع الضخم. فالله سبحانه وتعالى يقول هنا: أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. وهذه الظاهرة التي ذكرها الله في القرآن الكريم لما كشف عنها العلماء في الوقت المعاصر، اكتشفوا أنها في قاع البحر التي تكون فيها هذه الصفة التي ذكرها الله: في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. فإذا معنى البحر اللجي هو البحر العميق جدا، وهو مأخوذ من لجة الشيء بمعنى وسطه وعمقه. ومنه قوله سبحانه وتعالى: للجوا في طغيانهم يعمهون، يعني لسارعوا وتعمقوا في الكفر والعناد ودخلوا في عمقه. وكذلك هنا إذا قال الله في بحر اللجي أي في بحر عميق جدا، في لجة البحر أي في عمقه وفي داخله وفي يعني في أعماق البحر. وهذه عبارة مأخوذة من لج الشيء كما قلنا إذا أمعن في الدخول في الشيء وفي وسطه. والله أعلم.